السلام عليكم. بدون مقدمات، القصة هذه عجيبة. أحصلت في مصراتة اللي هي ليبيا. في عندهم منطقة مجمعات سكنية، يعني كل 4 عمارات حوالين بعض وبالنص في باركينج. المهم يوم من الأيام صحت هالمنطقة هذه على جريمة قتل. رجال بالنار على زوجته. قالوا له ليش قتلت زوجتك؟ قال يبا أنا دخلت البيت الساعة 4 الفجر، لقيتها مع شخص ثاني داخل بيتي، يعني يتهمها بقضية شرف، وأطلق النار عليها وتوفت على طول. طبعا ليبيا عندهم نظام، خصوصا في القضايا الشرف، على طول يتم التنازل عنه من قبل أهل البنت. لذلك الرجل هذا ما قاعد في الحجز إلا 3 أيام، وطلعوه وخذ البراءة، يعني بعفو من أسرة البنت هذه، لدرجة أن الموضوع هذا يسيء إلى أهل البنت نفسها اللي اتهمت في قضية الشرف، أن أهلها نفسهم ما دفنوها ولا صلوا عليها. قام واحد من خوالها خذاها وصلى عليها ودفنها بدون ما حد يدري عنها. لا حول ولا قوة إلا بالله. الموضوع يشكل عار كبير جدا في نظام العادات والتقاليد في ليبيا. والعائلة هذه اللي بنتهم دائما تتهم في قضية شرف ينزلون راسهم في الأرض، والناس تتكلم عنهم. يعني الموضوع جدا يعني مؤلم بالنسبة حق العائلة، وبالنسبة حق البنت الله يرحمها ويغفر لها. راحت السالفة 2-3 يوم، واحدة من الجيران قاعدة طالع من الشباك ودخل عليها زوجها. قال لها زوجها تعالي شوفي من الشباك. قالت له شنو فيه؟ فخلاها تشوف مثل الونش اللي يشيل السيارات. قال شفت السيارة هذه اللي يشيلها الونش؟ هذه سيارة المتهم اللي اعثروا عليه مع البنت في الشقة. يعني هذا اللي دخل على جارتنا وزوجها قتله وقتلها. الجارة هذه أول ما قال لها الزوج القصة حست بدوخة. قال لها شبيكي يا بنتي؟ قامزي ارتاحي. شنو شفيك؟ خيرك علاش تصرخي؟ علاش؟ قامز ارتاحي. تقولوا لي بطلال ايش فيها داخت؟ وليش يعني الزوج قال لها قعمزي يعني قعدي؟ ليش فيها؟ ليش داخت؟ ليش انصدمت من القصة؟ يعني أنا أقول لكم، سألها قال لها خيرك علاش؟ ليش يعني دختي؟ قالت له القصة اللي صدمت الكل وراح تصدمكم وتصدمني وتصدم اللي موجودين الحين في محطة البنزين. قالت له فهمني تفاصيل القصة. يعني قال لها ما في شيء. الزوج قتل زوجته بعد ما دخل على البيت الساعة 4 الفجر، فلقى صاحب هالسيارة مع زوجته وقتله بس. قالت له تعرف السيارة هذه اللي نحوها؟ قال لها ايش فيها؟ قالت انا شفت صاحبها طلع من العمارة هذه الساعة 3 الفجر وقعد في السيارة، فشغل السيارة علشان يسخنها شوية، قعد تقريبا 2 دقيقتين. بعد دقائق بسيطة طلع الزوج من نفس العمارة. هذا كل الكلام الساعة 3 الفجر. تقول أنا ما كنت نايمة الوقت هذا، وصار فيني نفس الأرق، ما جاني النوم، فطلعت على الشباك، والشباك تعرفون ملون، يعني إيه تشوف اللي برا ما يشوفها. فتقول أنا قعدت أعد السيارات اللي موجودة في الباركينج، يعني ألهي نفسي لين يجيني النوم. فالزوج هذا طلع بعد دقائق يتلفت يمين ويسار، مرتبك في شيء. شاف الرجال هذا اللي طلع قبله وقاعد في السيارة، فراح له كلمه شوي،
نزل الرجال معاه من السيارة ودخلوا العمارة. الزوج هني انصدم، قال أنت متأكدة؟ قالت أنا متأكدة 1,000,000%. وبالعلامة أنا لما قعدت الساعة 3 قعدت تقريبا ساعة ونص ساعتين لين أنت قمت وصليت الفجر. أنا متأكدة أني أنا الساعة 3 كنت هني، مو نفس ما قلت لي أن الرجال هذا باعترافاته قال أن الجريمة حصلت الساعة 4، أن هو اللي رجع على البيت الساعة 4. هذا كلام مو صحيح، وهو كان داخل البيت وطلع الساعة 3 ورجع داخل البيت. الزوج شك في الموضوع، قال لها يا بنتي يعني ما تديري هالكلام أبدا ولا تكلمي أحد، خليني أستفسر من الموضوع. قالت لا أوكي. طبعا أهل البنت يعني حالتهم حالة، والبنت متهمة بالزنا والقصة، لكن أدري إنكم ما فهمتوا الحين يا أبو طلال. زين وبعدين يعني هذه الشاهدة شنو شافت؟ أنا أدري راح تعقدون أصلا من النهاية. الزوج هذا راح بلغ أحد ضباط المباحث الجنائية في الموضوع، قال له يبا أنا زوجتي شافت جارنا طلع الساعة 3 الفجر قاعد يتلفت، وشاف واحد من الجيران راكب سيارته ناداه ودخلوا ثيناتهم العمارة. مو مثل ما قال هو إنه رجع للبيت الساعة 4 ولقى هذا الرجال مع زوجته. قال له متأكد؟ قال له متأكد. راحوا وألقوا القبض مرة ثانية على الزوج، قالوا له أنت أصلا كنت في البيت وكذا، ما قالوا له إن في أحد شافك، فاعترف على طول. وهني تكشفت الحقيقة الصادمة. شنو الحقيقة يا أبو طلال؟ خلصني تكفى. أنا أقول لك، هذا الزوج تهاوش ويا زوجته، والظاهر إنه وصل وياها حد اللي طلع فيه سلاحه وراح وقتلها. الرجال ارتبك بعد ما قتلها، طلع حاول إنه يهرب من البيت، قاعد يتلفت يشوف له صرفة وكذا. لقى الرجال اللي هو جاره قاعد بالسيارة. شوف الخطة الجهنمية، راح حق جاره في السيارة قال له الله يخليك أبيك تدش معاي البيت عشان تساعدني أنزل أبوي كبير بالعمر موجود عندي في البيت وأبيك تنزله معاي الله يخليك. قال له حاضر ما في مشكلة. نزل معاه. أول ما دخل البيت دخل الغرفة كان يرمي الرجال. الساعة 4 الفجر بلغ رجال الأمن وقال لهم هالرجال هذا لقيته مع زوجتي وقتلته وقتلت زوجتي. وهني لبس زوجته قضية شرف، والرجال هذا راح ضحية وما له أي علاقة. بطلال صدمني أكثر. اسمع السالفة، احكموا عليه بالإعدام. هذا الحكي متى؟ 2010. قعد سنة، يعني ما لحقوا انه يعدمونه. صارت الثورة الليبية في 2011، طلع من السجن، من الناس اللي هربوا من السجون وبعد الثورة. لكن سبحان الله خلال وجوده في أحد المدن اللي كانت محاصرة من قبل كتائب القذافي حاشته طلقة وتوفى في مكانه. يا سبحان الله، الدين لازم نسدده، غصب طيب. هذه نهاية سالفتنا، وانتظروا القصة القادمة إن شاء الله. وفمان الله، مع السلامة.